السلام عليكم. السي رشيد، مزيان؟ بخير، هاني، صحة، الله كلشي بخير، امور هانيه. الله يحفظك، الله شويه. يسلمك. دخلتوا شي جديد هنا؟ كاين شي ايا جديد؟ كاين، موجود، مرحبا. مرحبا. الله يسخر. كاين مرحبا. شي حديد، كاين شي ثمن مناسب؟ كلشي. دابا هذا راه السنة راه كاين تخفيضات، كاين عندكم شي تخفيضات هنا؟ موجود اسيدي، الخير، مرحبا. كاين ولا ما كاينش؟ كاين، كاين. مرحبا. كل حاجة وثمنها، كل حاجة واخا، وثمنها. شرفنا بالاسم بعدا. الاسم ديالي عبد الصمد. شرفنا خويا. مرحبا، الله يحفظك. مرحبا. الله يسلمك. مرحبا. الله يحفظك. تفضلوا معنا ان شاء الله. مرحبا. اخ ديالي، واخا، شنو النوع ديال هاد السياره؟ هذه مرسيدس 207 اخويا رشيد، الموديل ديالها 84، الديوانه 98، فيها موتور 250، فارغو vitrine في ال cadre grise، طوموبيل تبارك الله نقيه، موتور فيها 250. شوف تبارك الله الطوموبيل مليحه، carrosserie ناضي، فيها ال barrières تاع الجوج. طريحه الروايد مازال مزيانه فيها، بالسطيح ديالها، بالعالم تاعها السي رشيد. واخا، شحال الثمن ديالها؟ ما قلتيلناش الثمن ديالها الاخ ديالي. الثمن ديال هذه شي 6800 ونريكلو فيها. 6800 ومازال تبقى شي شويه. هي ضروري. اللهم مرحبا. يسر. واخا، واش من نوع هاد السياره؟ حتى هي مرسيدس 207. 207. الموديل ديالها 89، الديوانه 2004 هذه. فيها موتور 190 هذه. فيها موتور 190. Barrières حتى هي تاع الجوج، الطوموبيل تبارك تبارك الله carrosserie مليح فيها، الثمن ديال هذه شي 8200 ونريكلو فيها حتى هي. واخا، المهم الاخوان ديالنا، ها 207 هذه la face ديالها منا. واخا، نشوفوا لها الصالون ديالها. قبيلة حتى هي نتاعها مزيانه، الساسيات مزيانه، batterie. ياك معاك la batterie؟ باك عارف، حيت كيباتوا برا ضروري خصك تحيد لهم باتريات، ها انت. فيها خير. هادشي اللي كاين. اللهم يسر. الله يسهل. وهذه المبروكه هذه؟ كاينه هذه 310، موديل 94، الديوانه فيها 2011، فيها موتور 250، طوموبيل مليحة تبارك الله، فيها الصباغه ديال الدار، فيها هاد capot هذا وهاد les ailes، فيها capot، les ailes هما اللي مصبوغين، cadre gris ديالها راه في سميتنا، فيها فارغو vitrine في ال cadre gris، طوموبيل تبارك الله نقيه، فيها حتى هي. شحال الثمن ديالها الاخ ديالي؟ الثمن هذه ديالها شي 11 ونص، هي نريكلو فيها ان شاء الله بحول الله. 11 ونص ومازال تبقى شي شويه. اي، فيها cadre gris، فارغو vitrine. افتح مع راساتك. سير بحال راشد الباب أوه. صافي، واخا، عيس الباب. مرحبا. غنضرب نطلع على من هنا. أييه، سير الله يسخر. جديد من اللور كي داير. مرحبا. وها انتم الاخوان ديالنا، انا نحاول دابا من هنايا باش نعطيكم la face، ماشي مشكل اخ ديالي. ماشي مشكل. اشكاليه. اييه. ندورو نشوفوا هاد السياره. هاجي شوف نعم سيدي الطبيله ديالها وال carrosserie من الداخل، مازال ال plafond ديالها d'origine كما كتجي به، الطبيله ديالها راه فيها طبيله d'origine حتى هي ديالها شي. اللهم يسر. الاخوان. طوموبيلات ملاحين تبارك الله ما شاء الله. اللهم يسر. واخا، ندوزو السياره. مرحبا. سول هذه 300. هذه 307، الموديل ديالها حتى هي 89، الديوانه 2005 فيها. اي، هذا النهار شدينا فيها العرض، والله يسخر مواليها. هذه تباعت. شدينا فيها هاد العشية العرض، الله يسخر مواليها. يسخر مواليها اخر. واخا. كاينه هذه 310 باع، موديل فيها 94، الديوانه 2009، تبارك الله الطوموبيل مليحه، يلاه خرجناها مع الطولي، حتى هي فيها فارغو vitrine في ال cadre gris. موتور؟ موتور 250، barrières حتى هي نتاع الجوج، الطوموبيل تبارك الله ناضيه، راه مازال عاد نغلفوا لها طويبلو والسند ديالها مازال عاد تريكل تبارك الله الطوموبيل. وشحال الثمن ديالها؟ هذه الثمن ديالها شي 10 ونص. 10 ونص. هي مرحبا. 310. مرحبا الاخ ديالي، ندورو في السياره. مرحبا، خذ راحتك. الله يبارك فيك. اييه، الله يسخر. ضروري ندور لكم شي طليله من اللور. سير الله يسخر واخا، طليله غير بالزربه. هانتوما الاخوان ديالنا، هذا الخلف ديالها. حاول انني باش ما يجيش الفيديو طويل، ولكن ضروري ما ندير لكم شي طليلات خفيفا. واخا، ندوزو السيارة 208. واخا. كاين هذه 208 موديل 4 قول لي المرضي. هذه 208. الموديل ديالها 94، ديوانه 2011، فارغو vitrine تاهي في ال cadre gris ديالها، فيها الثمن ديالها هذه نعم 16 11 ملايين. والموتور ديالها شنو؟ 250 فيها. 250. اييه. شحال قلتي الثمن؟ 11 ملايين هذه. 11 ملايين. اييه. مازال كاين هاد الاثمنه قابله للنقاش. ضروري، مرحبا، ضروري كاين. مع الناس، راه الناس كيسولوا عليكم، خصكم نتوما ديروا شي تخفيضات على الاصل الطيب. اييه، فعلا كتجلس السيد، فعلا كتجلس. واخا الاخوان ديالنا. ندير لكم طليله من اللور، هانتوما الاخوان، هانتوما الاخوة، طليله خفيفه، اللهم بارك. هانتوما الاخوان، وهذه شنو نوع السيارة؟ هي 280 السي رشيد. هي شنو؟ الموديل ديالها ديال 94، ديوانه 2009. catégorie السيد ديالها دي في سميتنا انت كسابيه طوموبيل. اللهم يسر. واخا، وشحال الثمن ديالها الاخ ديالي هذه؟ الثمن ديالها شي 11 ونص. 11 ونص. ومازال قابله ما للنقل. ضروري عليك اي حاجة قابله للنقل، جا عليها شي اطلالات فوق الطوموبيل والموتور مليحه. ديالها شي الموتور 150؟ لا، فيها دي موتور 190. 190. 190 درجه. اللهم يسر، 190 درجه. هنشوفوا الاخوان. مسدودة الاخوان ديالنا، بغيت نفتحها لكم ولكن سولتها. والباب ديالها من جميع الحدود ولا مسدود؟ فيها السلعة، حيت قلت لك هذيك السلبية. فيها سلعه. فيها مازال ولا ما حيد الناس السلعة ديالو. صافي، ماشي. عاد يجي واحد يجيب شي. ماشي اشكالية. اييه. واخا، وهذه شنو نوع السيارة؟ هذه 207. 207. موديل 84، الديوانه 89. والثمن ديالها؟ هذه الثمن ديالها شي 600. 600. الموتور شنو هي؟ شنو؟ الموتور فيها 240 باريات سيد الجوج. 200 موتور 240. ما دايرة محلولة يا سيدي، دير عليها اطلالة، دايرة محلولة. مرحبا. مرحبا. الاخوان ديالنا. اييه. la face ديالها كامل. حاول انني الاخوان ديالنا غير باش نقربكم من الصورة. ما الانسان اللي باغي يشري راه كيجي كيقلب راسو كيشوف. اهم حاجة. مازال، اسمح لي نقاطعك، مازال واحد الوحدة راه هي 310، مازال مصطلينها مع خوتها. واخا، مرحبا مرحبا. ما شتيتش سيدي. هذه الاخ ديالي. هي ديال 310. 310، الموديل 94، الديوانه 2010. ديوانه 2010. وهذه شنو المعلومات اللي عليها؟ ثمن الموتور؟ هذا فيها موتور 250، 310 كلها معروفة كتجيب موتور 250. باريات جوج، فارغو vitrine في ال cadre grise، الطوموبيل تبارك الله مليحة، الثمن ديالها شي 11 ونص وانت ريكلو فيها. 11 ونص وتريقل شوية. مرحبا. سيدي على اطلاق. لا لا عليها. هانتوما الاخوان ديالنا. راه مازال ما تغسلات ما والو، يلاه. جينا عاد دخلتوها. عاد جات. بقى يلاه عاد جات، يلاه مولاها واش كان كيلقط فيها الزيتون ولا كيحول. المهم الاخوان ديالنا، ذكرني بالثمن شحال قلتي لي؟ 11 ونص. 11 ونص. 310. تقدمنا مع المتابعين. مرحبا. راك ما دايرناش تخفيضات مع المتابعين. ضروري يجيو، مرحبا. ضروري من التخفيضات. يجيو ما يكون غير هذا.